يمسكن تسفازجي سلام طعنا هبلي زخوركم من تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لكم مكتتالكم يقدم فلما ناقل قلوت عود حرشة كونستراكشن كالوتن زوعلوز تفلالي ماشينات بمفراي نابع حبرة السبي يقرب كمزلو أبطع عوديز توافر مهازاي من إسي قليزهم باتي مهازاي من إسي عدل سراح استفتر لهم وقنات بقدوم قطبهم من محياش تحجز كالتي وننو كمزلو تزاريبهم تعدل دانيون زواد دو صبصابة قبرك زابير قدامو كم ساب كاروي أب مهزز نتف من سي سامسون جرماي أب يونيفرسيتي مقالة بإندستريال مهندسنا سمر أخوينهم بزتحت ما بقس كابيتال تكال مسريتو استفلالي ماشينات من فرايم نابع حبرس سبي قرب كمزولو يزارب قلنا يبقى عليك سرح لي قدم له وشتاي سلالة نبع عليه إليز يشتاي جميرة مالت قدم شمان تعامل تخون 30 حذاء جميرة دي تشوبر دي تبار تشوبر مالت نأنسسات قلة تطحن مالت قانچا يكون ነገር هنا ታውጽያ ያ ንዓውዱ መخيدትያ ኣብ ስርናይ ስገም ተፈላለየ ነገር ዓውዱ ታخدل መጥሓን ያ በዓልቲ 8 ማርቴላ ኣብ ከተማ ብ4 ኪሎዋት እንጥቀም ኣብ ገጠር ተኮይኑ ግን ብጀነሬተር በሓደ ተናገርና ዲያ ዳም ኢፌክቲቭያ ናይ እኽሊና ሽሮና በርበረ ኩሉ ተጠኸነያ እዚያ በዓልቲ 4 ብልኬት መውጽኢትያ 4 ብልኬት በሓደ ግዜ ታውጽያ أب فترة سرح بزجبرو أبركتو كاب كللن فيدرالن هفلوتو كم زرخبز حبرة من سي سامسون التواتات حرشان كونستراكشنن مزمان سنة سرح من أسين مكلالن إجامو يبركت كم زلو دما يجلس هاد هزنا أجريكالتشر ماشينري للوا أو جبار تشجر عطنينا بقللوا لفتحله بورتابل بالخانة منجدي بتول جمرنا منجدي لحاشة جرنا حنقصه الكونستراكشنون بزوالته قالوا التوهالة صراحة المسرحينا كان ما أخلا إلى بعد هفتي أتشجع راح زي بإنفستمنت بوتاله هذي هو من له حزة إيدنا له صراحة عسرت خوني خنسرح لنا فسرحنا دما عدنا هنغير أنا الدرس راح كاب منقص فترة الموجنات من إسي كبرهم فانتهانون حفتهم أبراهن أبتتكال سريحهم عرسهم كاب مخ البتو وسخيم مياو خلتهم يمعولو كم زلو يزاربهم سامسونج جرماي صبوا درجة أو صحنا يشاع هذه أفضلتنا يو تفعل الماشين وين كنسرح فترة كنفترة خينا هنا صراحة كابي جمر درجة لا خطة عم تكاي جيراني أخو بزحنا قال كيف فلتهم صراحتي أو زي أتي بزح صراحة كيلو تاني بزحت فترات بسرحوا ماشينات تفعل عم تسبب له بزحنا لمدي حتحس من قصة تكرت تجبرني وعمنا أسئلة دقف تجبرني وإلى عمنا سرحت مفراي ماشينري بزبلة أنا معباي حزرت عدل أحنا عقل قلت حيل إلكتريكن نقص عليك فتحوا كام زلمون من إسي سامسونج صويعهم تمرت حموشته محبرات مأخل عداقة قلبت شرندا سلاسة بالعلي 3 بليون بر بعد حموشته دبر زمنا وهنسان مهنات سرحتي كم زجمرت أمرار حتى محبرة تزاريبهم مكتل كنتيبا كتما شرندا سلاسة أيت تفري هاي لملكوت أبتا كتما أستات 10 محبرات أب تزامت زفرات توديبن كم زلوا بمقلاز تمرت حموشته محبرات مأخل عداقة قلبت شرندا سلاسة زجمرتو هنسات مأخل عداقة بصريت نصفت كتزاز موت زبيت قبري لهم زي استقلصه تا تمرت حموشته محبرات مأخل عداقة قلبت شرندا سلاسة أب زكايرتو كالاي حفشاو قبايا أيو كم صبصاب مسارحتنا ملسا أبادي ኢንስቲትዩት ምርምር ሕርሻ ትግራይ የራብሕነ ካብ ዘሎ 3 ዓይነታት ምሩጻት ደርሁ 3 ዝተባሃላ ዓይነት ደርሁ ንከባብታት ገጸር ትግራይ ምቹዋት ከም ዝኾና ገሊጾም ራይዝ ኤፍኤስ ዝተባሃለ ፕሮጀክት ብዝፈጠረሉ ዕድል ስራሕ ሓደ ሚእቲ ካብተን 3 ዝተባሃላ ዓይነት ምሩጻት ደርሁ ወሲዱ ኣብ ምፍራይ ዝርከብ ነባሪ ወረዳ ጻዕዳ እምባ ጣብያ ጸንቃኔት መንእሰይ ጽላሎም ክፍለ እተን ምሩጻት ደርሁ ዘለወን ቁጠባዊ ረብሓ ዕዙዝ ከም ዝኾነ ገሊጾም أبتا طابيا ببروجكت رايز اف اس سلطنات وهيبوم ناب سرح زاتوت شعنت من اسي كم زلو زغلصت دما بعلت مويا هفت انسسات طابيا صبلا مزغبيا اتحبابرن تمرامرن مرمر درهو انستيتيوت مرمر حرشا مقله ايت محاري رؤسوم تبعتيو درهو صوص اب وشتي 3 اوارح لعلي 3 كيلو كم زمزنون انستيو درهو صوص دما اب عمت كسابه 120 قاقحو كم زودقا غليصوم
ዝኸበርኩም ተመልከትና حز ድማ ኩነታት ሸርፎ ጻዘር ሰደቃ ንክትከታተሉ ከእንግደኩም ሰላም